كانت بصالي، كانت بصالي في عينيها السنين بتفوت، وجوايا الكلام من كتره عدى سكوت، جوايا الكلام من كتره عدى سكوت. كان نفسي أقول ندمان، أقول خجلان، أقول لك إني يا مايا بحبك حب مش معقول. ما عرفتش ساعتها، الحلق كان مكفول، لكن القلب كان مفروط على قلبك وكان بيقول بحق حروف آيات الله اللي حافظها على يدك. ومن أيام ما كنت بعد على يدك وعلى عدك وفرحة خدي يمايا وهو نايم على خدك، وقسما باللي قام حدي وقام حدك محبيت في الوجود قدك. جاي دلوقتي تتنغوج، جاي دلوقتي تتنغوج، بتستعجل في ساعة الموت وتتلهوج، ما بنحسش بقيمة الثانية غير بعدين، وتسرقنا الحياة ما نفكش غير والموت مبكي العين. يا شاقة القلب ومسافرة، خدتني الغربة من حضنك سنين كافرة، نسيت نفسي أنا آسف، قالولي الغربة بتعلم دروس وحياة، وإن الغربة يمايا دي طوق ونجاة، أتاريها حزام ناسف، أنا آسف، ما عادنا يما في الآخرة. وهي الدنيا إيه يما؟ ما حجمناها تو ومعافرة، خلاص خلينا للآخرة، وحتى تكوني محلوة وعليك العين، ووريك العيال يما بقوا بالتين، وجبت الواد يا ستي عشان ما تتضايقيش، حوصيهم حوصيهم حوصيهم، خلاص يما ما تخنقنيش، حوصيهم أفراد عيلة هشام المدهشة، دي تعليمات جدتكم المفتشة، ممنوع تناموا في أي يوم أي يوم قبل ما تصلوا العشاء.